معقولة؟ معقولة كيلوين زبيب اكل وتالي ما تالي ما اجاوب بالامتحان؟ شنو هالدماغ يا ربي؟ ماسكا رقمي وازحف لبنات الثانوية. ربي بدي طالبة واحدة مو صف كامل ربي، حتى الرقم ما يكفيش، لازم اشولش كتاب رياضيات كامل. اقول لك تروح من هنا لا اطلع قهر الامتحان كل تبيك. يخسى الامتحان يخسى، اصيل لك ورقة من النص وش العيني، اصيل لك برشومة بس تقبلي بيها حتى اضمن درجة الزحف الاول. شنو؟ ما تستحي انت؟ مو عيب؟ ليش هيك تسوي وتحاسب بنات الناس؟ اني اخذ رقمك انت؟ ليش؟ اني غالية. طبعا غالي، حتى باكر عقبه اذا عزمش لازم اشوي الكابتن وخليك جاب صموني. اشتو؟ شنو؟ شنو كابتن؟ بعدين انت ما تشوف؟ يعني تعدي من النظر هالرشاقه كلها والدايت اسوي، اصلا اني اكثر شيء اكل اجنحة. اجنحة مال شنو؟ يعني ما ليش؟ يعني الطريق عنده اجنحة؟ طبعا مال دجاج. انت رادك اجنحة مال طيارة يلا تكفيك، وين تكفيك مال دجاج؟ ايش قد مكروه. انا كنت ناسيه الاكل، هسه انا جوعانة. وين اروح؟